السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم وصفة جديدة في القناة ديالي. هي عبارة عن كيك بصلصة أو كريمة الحامض. كنتمنى الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. أول حاجة غادي نبدا بها، غادي نصوبو الكيك، 2 بيضات، كاس الحليب، كاس الزيت، كاس السنيدة، معلقة كبيرة ديال الكاكاو المر، معاه نص معلقة ديال النسكافيه، 2 الكيسان وربع ديال الدقيق الخاص بالحلويات، و2 خمارات. نبداو على بركة الله في الخلاط الكهربائي. ربع كاس كما قلت، وكنستمروا. مع الاستمرار في التحريك كنضيفو 2 خمارات، وكنستمروا في التحريك حتى كنحصلوا على الخليط متجانس. كنكملوا داك الكميه ديال الدقيق. قلت في الاول 2 كيسان وربع ديال الدقيق. كنستمروا في التحريك، خصنا نحصلوا على عجين يكون لين، ما يكونش ثقيل، حيت كيك كيبغي يكون شويه خفيف. نتوما غتلاحظوا الشكل ديالو نهائي كيفاش غادي يكون. بالنسبه للمول، فبحال هاد لي كيك اللي كتكون فيهم الكريم من الفوق، كنديروا المول اللي كيتحل من الجناب باش نحافظوا على الكيكه ديالنا. كنقولوا الكميه ديال الدقيق كما كتلاحظوا.
كنحصلوا عليه بهذه الطريقه، وكنديروا على نار معتدله في الفرن. كيك الطياب ديال الكيك العادي خصها تكون نار مهيله. من بعد ما كطيب الكيك، ها هو كما كتشوفوا الشكل ديالو نهائي. هذا هو المول اللي درتو فيه انايا. دابا غندوزو باش نصوبو الصلصه او كريمه ديال الحامض. كنحتاجو اول حاجه 2 كيسان ديال الحليب يكون بارد، 4 معالق سنيده كبار، صفار بيضه، حامضه معصوره، و كريم باتيسير 2 معالق. نقدروا نعوضوها بالنشا ولا مايزينا اللي كيتوفر عندكم. انا غادي نخدم غير بالكريم باتيسير. كنوضعوه على نار مهيله تكون منقوصه بزاف، وكنستمروا في التحريك بهذه الطريقه هذه حتى كتبان لينا نحسوا بالكريم انا بدات كتعقد شويه. كيبداو يتكونوا لينا واحد الفقاعات، كنتسناو عليهم دقيقه، من بعد كنطفيو عليه، يكون ديك الساعه جاهز. كما كتلاحظوا هي لا كريم او سيترون وجدات، لا كريمه الحامض واجده، كتولي على هذا الشكل هذا عاقده. نوريكم بالمعلقه كيفاش كتولي على شكل كريمه عاقده. وكناخذوا الكيك وكنبداو نخدموها ما حدها باقا سخونه. حيت خاصنا نخدموا بها وهي باقا سخونه، حيت الا مشات تبردات غادي تصعب علينا اننا نقادوها فوق الكيك.